في تونس، السياحة في تونس شنو المميزات نتاعها؟ أول حاجة إنه السياحة في تونس متنوعة على الآخر. باهي، قبل ما نكمل نحكيو على السياحة متنوعة ولا لا، فما برشا ناس تقول لي فما تونس ماهيش، يعني برشا جزائرية يجيو لتونس يقول لك تونس خايبة. OK، ما عجبتكمش. ما عندكم والو باهي هنا في تونس. رايكم، اما زادة راي هي ال fact، هي فيها برشا حاجات، بحر، فيها برشا حاجات. بالنسبة لكم انتوما كأشقاء تشوفوها خايبة، فما دول اخرين يشوفوها c'est cool وحاجة طيارة على الاخر. فيها بحورات مزيانين، فيها برشا حاجات، وبرشا عباد تجي كان سوسة حمامات. سوسة الحمامات جزء من تونس وليست تونس الكل. يعني تجي تونس لازمك تدور الكل وتعرفها بالقدا. فما بنزرت، فما جربة، فما يعني فما برشا بلايص. المهم انك لازمك تدور مليح مليح وباش تعرف بالضبط. تمشي للجنوب، فما كثير من الناس يحبوا جو الساحل، و déjà تمثل فيلم Star Wars في تونس. يعني ما وصلوا اختاروها الا هي، يعني حاجة مش normal. باهي، حاجة الثانية اللي فما يعني يفرح بالأي أجنبي، يفرح بيه على الآخر، معناها very friendly. هنا في أمريكا friendly، لكن في تونس friendly friendly على الآخر، ويعرفوا يتأقلموا مع العباد بصفة غريبة. هذا حسب اللي شفته، وضامنين برشا، وأني معناها خلط برشا جنسيات، لكن التونسي ضامر على الاخر. فما OK ديما باش تلقى هكا وهكا، اما الحقيقة ضامرين على الاخر، فهمتني، par rapport برشا دول. يعني جولة باهية في تونس في أقل وقت ممكن، بأقل transport. مثل تمشي دولة كبيرة يحب لك باش تدورها يحب لك وقت كثير كثير. تونس تنجم تدورها مثال في جمعة كاملة، مثال كل يوم تمشي لمكان اثنين، تنجم تدور، تمشي لأحسن بلايص، تمشي لبنزرت، تمشي لجربة، تمشي سوسة، تمشي لسيدي بوسعيد، تنجم تمشي centre-ville. يعني تنجم تدورها في أقل وقت، وهذه ميزة مش موجودة في البلدان الأخرى. عباد حتى فما عباد جاو لتونس فلوس كذا، لقاو عباد وقفت معاهم، وكلتهم، شربتهم، فرحت بيهم كذا لوجه الله. تونس قبلت برشا، قبلت des Africains، قبلت بعض الليبيين في الثورة متاعهم، قبلت السوريين، قبلت برشا، ومش عيب ومش وقفت مع برشا عباد. وكل دولة فيها إيجابيات ومميزات، لكن أنا نحكي لكم هذا حاجات fact في تونس، وحاجات يعني صارت على الآخر. الظروف الاقتصادية اللي طاحت شوية لكن تتحسن إن شاء الله. السياح يجيونا ألمان، يجونا فرنسيس، يجونا برشا qualité متاع السياح. أفريقيا بلد مزيانة وعلى الآخر في العالم، لكن تعتبر مزيانة ومتنوعة، فيها الخضار، فيها الصحراء، فيها عدة أشياء. المهم السياحة في تونس حاجة خيالية. نوريكم التصاور، وأكيد برشا ناس ماخذين فكرة، ونزيد نوريكم ميسالش plus plus. لكن هذه هي السياحة في تونس مقبولة.